البنات لي طوال راه ما غيحتاجو يقيسوه ما والو، كيجي راقي الموديل. بالنسبة les tailles اللي فيه، شوفوا نقول لكم، فيه المقاسات الكبار في المحمدية من 44 حتى ل 50. صافي، من 44 حتى ل 50. وافي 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 الموديل. 44 ديال تقدر تلبس 46 وانت غاده. وبالنسبة للمقاسات الصغار راه كاينين في عين الشوق من 38 ل 44. صافي الحبيبات ديالي، اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. شوفي لي عافاك الثمن، جيبي لي الله يرضي عليك. ها هو هنا في خديجه، ربي يخليك، الله يحفظك. بديت شوية هادي، وصراحة بديت من 9 واقيلا شي ساعتين هادي وانا بادي كنظن. عطوه لي نوريه ليهم. ها نتوما البنات، شوفوا لي الموديل كيفاش كيجي، وحتى الثمن والله يا البنات الا زوين، الثمن زوين 650 درهم. هادو راه les marques اللي معروفين في تركيا وغاليين شويه، 650 درهم. عرفتي راه فيه واحد la brillance ما نقول لكمش، رويقيه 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 رويقيه. اللي بغاتو حبيباتي مرحبا والف الف مرحبا. les soldes غيكونوا الناس اللي بعد الاسبوع الجاي ان شاء الله. صافي البنات، هذا 650 درهم، la qualité top. صافي غندوز لكم الجديد، واحد الموديل زوين هذا يا البنات، خذوه بعينيكم مغمضين. هذا مازال غنقيسو لكم، راه جايبه فيه العدد ان شاء الله، غنقيسو لكم خطير. وهزيتو حتى راسي والله الا باقي ما لبستوش، كنقلب على شي سروال هكا يجي بحال شكل قندريس يعجبني انا معاه، يكون شي سريويل هكا، بحال دوك الشكل القندريس كتصورتو في دماغي ما عرفتش، ولا شي كولون في هاد الالوان، شي سروال بحال في ال rose البنات، خصوصا مع البيض غيجي خطير. شوفوا رائع البنات، شوفوا لي هاد les détails اللي فيه. la marque كاميليا البنات غنية عن التعريف، la qualité top. لبس ورد، لبس وصبن. شوفوا الالوان، شوفوا الالوان اللي فيه، شوفوا البنات الالوان، شوفوا الشيران مع شي شال في هاد la couleur ولا الصنيديله، عرفتي غادي يطلع كيحمق. شفتوا البنات الموديل كيحمق، كاين في المحلات كاملين، المحمدية، البرنوسي وعين الشق. هاد الموديل غتلقاو حبيباتي في المحلات كاملين. شفتوا كيفاش كيجي البنات، كيجي راقي وزويون. الثمن ديالو حبيباتي 330 درهم، راه كيلبس حتى ل 44 46، 330 درهم. كاين واحد ال cape حتى هو، شوفوا لي البنات هاد ال cape خطير، هادو راه تركيا البنات، خطير خطير خطير. تلبسي مع شي حاجة في البيض من التحت وسروال large وديريه من الفوق، رائع. راه فيه ال bleu في البرنوسيه البنات، كيجي راقي البنات. بالنسبة la taille ديالو راه كتجي standard oversize، الثمن ديالو 390 درهم، هذا البخي ديالو 390 درهم. اللي بغاتو دير ليه screen مرحبا والف الف مرحبا، شي حاجة هماويه وزوينه. صافي واش غتصولدي جليليبات trench اللي عندك هنا في المحمدية؟ جيليات trench؟ لا les gilets لا ما غيتصولداوش. لا شوفي كاع السلعة دابا اللي كاينه في المحمدية ما غتصولدا منها حتى حاجة، حيت déjà انا هزيت les soldes، انا déjà خويت المحل، راه تلقاو المحل خوا، ما بقاش عامر كما الاول، خويت المحل لا في المحمدية لا في عين الشق. البرنوسي دابا اللي عمرناه ستوكيناه باش نبداو تماك ال live غنديروه من تماك. صافي حيت ال live راه كيكون البنات كتكون فيه شوية الخدمة باش نجمع البنات اللي يجمعوا لكم les commandes، ومورا les soldes ان شاء الله غنديروا الكالا. صافي مورا les soldes ومورا ديك الخدمة ديال السيمانة ديال جميع les commandes غيساليو ليا les commandes وغنديروا حفلة. البنات شوفوا ليا البنات هذا واعر، راه فيه الالوان. عطوني البنات les couleurs ديال هذا خطير حبيباتي. عرفتي كتقلبي ليا على القطن المبرد الصيف مسحك بهذا. شوفوا راه وكتلبس حتى les tailles الكبار، كتلبس حبيباتي حتى les tailles الكبار. واعر البنات، واعر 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 واعر، شي حاجة يا سلام. شوفوا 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 لي الالوان، شوفوا لي الالوان، شوفوا لي هذا اللون راه ما بقاش فيه العدد بزاف، ال marron كاين فيه. شوفوا خطيرة البنات، راه كاينين في المحلات كاملين، المحمدية، البرنوسي وعين الشق، تركيا البنات. la marque les marques الواعره في تركيا، ايكول راه معروفة هاد la marque في تركيا. 350 درهم، 350 درهم. صافي لا النمرة 41 جوهره ما كايناش الحبيبة ديالي. السبرديلات راه دوزتهم لكم. كاين عاوتاني هادو ديال تركيا البنات، هادو 500 درهم، هادو واعرين البنات ديال تركيا، كيجيو رائعين البنات. وريوني لي السبرديلات اللي كاينين، ندير لهم واحد ال mise à jour. لا دوزتو، ولكن هنا في واحد اللون ازرق في البرنوسي، كاين حتى ال noir في ال cape البنات في عين الشق تندوزو لكم. صافي شوفوا لي السبرديلات عافاكم، كاع les mises à jour ديال السبرديلات دوزوهم ليا. راه السلعة ديال الاحذية راه جاية، راه ما نقولش لكم اشنو جايبه لكم في الاحذية. راه عرفتي تقديت تركيا، تقديت اسبانيا، تقديت فرنسا، ما نقولش لكم. طاليان حتى هي خديت فيها شي حاجة. ما نقولش لكم البنات شنو جايبه لكم في الصنادل وفي الاحذيه، يا سلام. يلا البنات، الشبك. فاطمه، يا فاطمه، اليوم حسيت براسي واعره، كلشي سولني منين واخده حوايجي، جاوبتهم الرائعة فاطمة كريمة الحبيبة ديالي. الله يحفظك، الله يكبر بيك، الله يخليك ليا، وراه انت اللي زينتيهم، انت اللي جيتي عليهم واعره، ربي يخليكم ليا. واخا البنات، هاد l'ensemble اللي دوزت لكم البارح في ال live، شوفوا شوفوا الفخامه، صحابات الحجاب البنات، هذا ما تزقلوش، عرفتي راه خطير البنات، راه la marque كاميليا راه عرفتي بعدا هادشي البنات والله الا ولا غالي، ولا غالي، ولا غير تحبني يجيبو راه غير ديكور، ولا غالي البنات، ولكن يستاهل اختي، la qualité top، موديل صيفي بامتياز. شوفوا لي الثوب كي طايح، شوفوا لي الثوب فيه les tailles حبيباتي حتى 46، كيجي خطير، هو راه يلبس تقريبا حتى 46. جيبوا لي عاوتاني هاد la couleur، شوفوا شدي ليا شدي، شوفوا حبيباتي، شوفوا لي هاد اللون البنات، شوفوا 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 البنات، راه كيجي شوية وافي ماشي بزاف ولكن ما بيش، رائعة البنات، رائعة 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 رائعة. بالنسبة للثمن ديالو 730 درهم، 730 درهم. اللي بغاتو حبيباتي مرحبا والف الف مرحبا، راه كاين في المحلات كاملين، المحمدية، البرنوسي وعين الشق. اني ردا هي خرجوا بجوج ولعبوا برا. غنمشي نوريكم موديل اخر. ما دايرش live، وييه ما درتش اليوم live في تيك توك صراحة الله، وعرفتوا راه عندي زبناء بزاف من تيك توك، ولكن الغالب الله ما كاينش كي ندير. غندوز لكم الاحذيه، شوفوا لي البنات السبرديلات، شوفوا لي تركيا البنات، شوفوا لي لايك يا حبيباتي، شي حاجة يا سلام. شوفوا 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 هادو شحال باقي لينا فيهم، بقات فيها pièce وحده، are you sure؟ بقات فيها 39، بعناهم ب 500 درهم، 39 غتاخديها ب 290 درهم، ما كتباعش لايكي بهذا الثمن، قل من راس مالها غتاخديها 290 درهم البنات، 290 درهم. زيد هادو شوفوا هادو البنات ال vrai cuir، هادو راه ما نقولش لكم، هاد la marque اللي شراتها تشوف la marque وتقلب عليها، راه كاين ال site ديالهم، ولا اللي جاب الله مشات لتركيا تمشي تقلب شحال باش كيتباعوا. عرفتوا البنات هاد la marque ما كتهبطش على 1000 درهم، solde الموديل 800 درهم، ما كتهبطش. عرفتي راه انا بايعه لكم والله الا بواحد الثمن فابور فابور مقارنة مع الثمن باش كتباع تماك، ما نقول لكمش باش الثمن باش خديت، الثمن باش كتباع تماك. هادو راه الجلد الحقيقي وخفافه البنات، عرفتي راك ما لابسه والو في رجليك، الراحة الراحة الراحة. الثمن ديالهم 600 درهم. غنوريكم la collection ديال هاد la marque كاملة، وهاد la marque راه ما كتدخلش المغرب، راه ماشي ما كتدخلش، ما منتشراش في المغرب، ما منتشراش. نقدر نقول لكم اننا من الاوائل اللي دخلناها للمغرب هاد la marque. شوفوا حبيباتي، شوفوا والله الا البنات فاش تقدت لكم هاد la marque في تركيا حتى 2 الليل وانا في المحل ديالهم، عرفتي سهرنا حتى 2 الليل باش ناخذ لكم من عندهم. واعرة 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 واعرة. الثمن 600 درهم حبيباتي، الجلد الحقيقي 600 درهم. شوفوا البنات، شوفوا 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 شوفوا، وراه فيهم les pointures كاينين في المحلات. شوف شوف شوفوا الصباط كي داير، شوف راه شي حاجة top، شي حاجة top، شي حاجة top، شي حاجة top. 600 درهم، 600 درهم حبيباتي. صافي غنمشي نقيس لكم عاوتاني موديل اخر، خليكم معايا. باش نديرو عاوتاني واحد ال mise à jour. حبيبات العاشقات les robes، شوفوا لي هاد الكسيوه، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله عليك يا فاطمة. شوفوا لي البنات خطيرة والله بالله حبيت. خطيرة البنات وخفيفة، في الصيف تلبسيها للخروج، شي حاجة رائعة رائعة رائعه. واحد la robe ديال النمر سكرينيتيها ما لقيتهاش ورجعت اللايفات ما بانتش ليا، قلتي بقاو فيها جوج غير. واحد la robe ديال الوايت هاوس منمره غادي وصل 550، بغيتي تجيبيها ليا، عطيها هذوك لفاطمة وجيبيها ليها. شوفوا لي البنات هادي كسيوه زوينة البنات، عرفتي راه خفيفة ما نقولش لكم، مريحه مريحه مريحه، وفيه واحد الثوب رائع من الفوق، شوفوا مشنتف من الفوق، واحد les détails في الثوب ديالها صراحة زوين ومبرده حبيباتي. هادي ما تزقلوهاش يا البنات، هادي خطيرة وفرتها لكم في المحلات كاملين، وفرتها لكم حبيباتي في المحلات كاملين، كتجي صراحة زوينة. شوفوا لي الموديل و les tailles ديالها راه standard، نقول لكم واش standard نتاكد. هادي راه السلعة ديال برا البنات، شوفوا واخا ندوز هادي وفكرني في هذيك باش نوريها لها واش هي. نجيب نشوف وحده وحده. شوفوا لي حبيباتي، شوفوا لي الباج ديالها كيفاش كيجي. شفتوا البنات الموديل رائع البنات، هذه راه كاينه في المحلات كاملين، غتلقاوها في المحمدية في البرنوسي وفي عين الشق، مبرده حبيباتي بحال راكي ما لابسه والو. شفتوا البنات الموديل وفيها les couleurs. شوفوا لي هاد الزيتي ديالها حتى هو شحال زوين، شوفوا لي هاد الزيتي خطير، شوفوا لي لونه. غتلقاوها في المحمدية في البرنوسي وفي عين الشق. صافي حبيباتي غتلقاوها في المحلات كاملين. والثمن البنات والله الا فابور، عرفتي السلعة ديال برا تاخديها بهذا الثمن وبهذه الجودة ب 290 درهم راها فابور بصحتكم. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا، وراه كتجي طويلة يا البنات. les tailles انا بالنسبة ليا تلبس 36 38 40 42 maximum 44، صافي حتى ل 44 وحبسوا كنظن. صافي اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا، 290 درهم. la robe اللي سولتي عليها الحبيبة ديالي واش هادي، شوفي ليا واش هادي بقات ليا فيها pièce وحده هنايا، la taille 48 550 درهم ديال la maison ديال وايت هاوس. شوفي ليا الزين ديالي واش هادي. صافي غنكمل لكم ال mise à jour. عطيوني البنات شي حاجة في ال mise à jour. شوفوا ليا البنات هذا السروال هذا ديال ال cuir ديال تركيا، هذا ديال ال cuir ديال تركيا، صوروا لي هذا في ال groupe البنات. كيجي جينز خطير، la taille ديالو 48، هذه la taille 48، ال prix ديالو البنات 350 درهم، راه ال cuir البنات وديال تركيا 350 درهم. ايوا سمعوني بقات ليا فيه pièce وحده غادي تاخذوه فقط ب 200 درهم. والله البنات الا فابور ب 200 درهم، راه كنهضروا على ال cuir. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا، 200 درهم حبيباتي. la taille 48، انا بالنسبة ليا يقدر يجي حتى 46 صراحة، يلبس 46 48. صافي كاين عاوتاني هذا باقي عندي في المحلات الاخرين، باقي عندي في عين الشقة البنات. هذا خطير، شوفوا هذا cuir في ال burgundy خطير جدا. شوفوا لي البونطالون كي داير، la qualité كي دايرة، les détails نفس la marque ديال دوك les جواكت البنات، les جواكت. شوفوا ليا بالنسبة للثمن ديالو 390 درهم البنات، هذا راه كاين في المحلات الاخرين. بالنسبة لهنا باقا فيه 46، بقى لكم واحد 47 باقا فيه 44 46 50، راه كاين حتى في عين الشق 44 46 وال 50. اللي بغاتو مرحبا، شي حاجة مختلفة، la qualité top البنات. هنا راه كنهضروا على les marques واعرين. صافي السلام اختي فاطمة، من فضلك اللي بغى يتقدم بالجملة من عندك يمكن تقولي لنا الرقم الخاص نتصلوا به. شوفي الرقم، حافظ عندك الرقم ديال 14 07 14 51 00 14، هذا الرقم اتصلي بي قول لي بغيت الجملة، هذا راه نيت كيجمعوا فيه البنات الجملة. مرحبا بك والله يسر لك في تجارتك يا رب. ورينا العباية الكحله. ما عرفتش انا عباية كحلة. la robe بالمناسبات كاينين les robes، فاطمة عزيتها les robes زيدنا البنات. هذا بقات فيه standard 2 و3 و5، donc راه باقي فيه les tailles البنات اللي يلبسوا حبيباتي حتى ل 50. هذا البنات ما تزكلوش، هذا راه باقي هنايا، راه ما بقاش ليا في المحلات الاخرين. وشوفوا راه الاستيك البنات وبارد واعر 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 واعر. هاد les tailles تقريبا راه يلبسوا حتى ل 50. خطير البنات، هذا الثمن ديالو داير 220 درهم، 220 درهم. واعر البنات، هذا غينفعكم. هذا ديال الجين ديالو بقات فيه pièce وحده. شوفوا الجين ديالو البنات، الجين كيفاش كيجي، شفتوا جينز من هنايا كيفاش كيجي. باقي فيه حبيباتي 230، باقي فيه لكم 230، باقي فيه سميتها، باقي فيه standard 5. هاد standard 5 البنات راه تلبس تقريبا 46. 46 48، يقدر حتى 50. شوفوا حتى 50 تلبسات 230 درهم. هذا بقات فيه واقيلا pièce وحده في هذا standard واقيلا deux. هذا تقريبا 40 42، 40 42، 220 درهم، 40 42 البنات. جين خفيف، اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. وباقي في هذا la taille كبيره، هذا باقي فيه. شفتوا البنات كيفاش كيجي؟ عرفتي البنات هاد les pantalons غينفعوكم، كيجمعوا la taille، كيجمعوا la taille، ما كيجيوش slim لاصقين بحال ال boyfriend وماشي boyfriend. vraiment زوينين زوينين البنات، هادو خطيرين، غينفعوكم بزاف التنسيق وساهلين ومريحين، فهمتي؟ ما فيهمش الصدفة هنا ولا سميتو تعنكشي ولا الاستيك. بالنسبة la taille اللي باقي في هادو، باقي فيه 3 7، donc راه باقي فيه تقريبا البنات 40 42، وباقي فيه تقريبا 46 48، 50 52. تل شوفوا تل 52، باقي فيه تل 52. هادي راه تلبس هادي، شفتوا راه الاستيك تل 52. الثمن ديالو 220 درهم، 200 230 درهم، pardon، 230 درهم. صافي، وندوزو لهذا المحبوب الجماهير simple les tailles. هذا ديال الجين البنات خطير هذا 240 درهم، راه فيه les tailles حتى ل 50. واعر البنات هذا، دوزتو لكم البارح، تبارك الله راه كيتطلب بزاف البنات. هذا راه كندخل فيه العدد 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 العدد، هذا واعر، خذوا بعينيكم مغمضين. غندوزو les robes soirée، les robes soirée. سولات على les robes ديال المناسبات، ربي يخليكم ليا. نكسروا شوية الروتين. نتمنى اختي نشوفوا شنو عندي هنايا، واش عندي ما نوريكم اخر. سامحوني، بسم الله بسم الله بسم الله. واش كاينين في المحمدية؟ اصلا انا دايرة لكم ال live من المحمدية، هادشي كامل دوزتو لكم دابا كاين في المحمدية. اول ندوزو بهادي، اول robe soirée البنات ولا المناسبات. شوفوا ليا المليح، عرفتي يا البنات راه top، كتقلبي ليا على هادشي كسيوه فاعله تاركه. شوفوا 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 البنات اللي قريبه بنتها الحفلة ديال التخرج وبغات ديري لها شي حفلة ولا شي حاجة، ولا اللي قريبه الخطوبة ديالها وبغات تلبس ليها شي حاجة في الخطوبة ديالها، ولا اللي عندها شي مناسبة وبغات تلبس ليها شي حاجة مختلفة. شوفوا لي البنات راه top top السلعة، top السلعة حبيباتي. شوفوا لي الموديل خطير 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 خطير. هذه 38، هذه حبيباتي pardon قلت لكم 38، فيها les tailles حتى لا تتفيريفي عفاك، je crois فيها les tailles حتى ل 44 ياك، فيها من 38 حتى ل 44. الثمن ديالها 890 درهم. هادو البنات 890 درهم، خطيرين البنات هادو، غير انا مع الخصر ما يجيونيش شي حاجة top. هذه خلي غادي تصولدا، هذه ما عرفتش كيفاش هذه ناديه، هذه تتجمعيها مع les soldes غيمشيو للبرنوسي. عطيوني شي حاجة عاوتاني في les robes، انا نمشي لقيت لكم موديل اخر ما بين يوجدوا لي البنات شي حاجة اخرى ندوزها لكم. البنات ربي راعي الالوان تيسلم. اللي كنا معي حبيبتي في الشاط. ندوزو تاني شوية لل classe. انير كيجري ما عرفتش. صافي كاين معاه. حبيباتي شوفوا لي البنات هاد les chemises، شوفوا لي حبيباتي la classe البنات. هادو des chemises واعرين و des marques واعرين و des marques واعرين في تركيا. والله الا عرفتوا البنات هادو راه كيتباعوا غاليين، غير انا ما نقولش لكم جايبه فيهم واحد العدد، ما نقولش لكم شحال. شوفوا لي الموديل رائع. هذا راه كاين في المحلات كاملين، في عين الشوق، في البرموسي، في المحمدي. هذا الموديل ربي يجيب لي وحده عن قرب، كتجي راقية وزوينه. شوفوا لي الموديل الكريب البنات راقي وزوين. هكا الخدمة ديالكم الموظفات هادو الخدمة خطيرين. وشوفوا لي la coupe كيفاش كتجي، وغادي حتى هنا فيها هنا plissé كتجي رائعة. انا نوريكم الالوان اللي فيها هنايا في المحمدية، خليكم معي حبيباتي. شوفوا لي الالوان فيها هذا couleur البنات. شوفوا لي واش فيها الثمن فهادي. شوفوا لي حبيباتي، شوفوا لي الموديل رائع، الموديل رائع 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 رائع. وفيها المقاسات، فيها المقاسات واقيلا حتى شوفي تاكدي لي فيها حتى 50. فيها les tailles البنات من 40 حتى 50. فيها حبيباتي من 40 حتى 50. كتجي راقية وزوينه. خليكم معايا نوريكم اللون الاخر اللي فيها. دايرة 450 درهم البنات، هذه الثمن ديالها 450 درهم. اللي بغاتها حبيباتي مرحبا والف الف مرحبا. اللي طلب 07 16 16 25 39. انا نوريكم اللون اخر فيها. شوفوا لي la couleur وحده اخرى فيها. شوفوا خطير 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 خطير، كيجي رائع. شفتوا البنات خطير. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. صافي 450 درهم. غندوز لكم السيكان. شوفوا لي البنات السيكان. عرفتي قبيلة كنقولوا دوزنا ساعتين، قبيلة راه غير ساعة. فاش قلت لكم ساعتين انا راه غير دايخه. 9 10 11 دابا ساعتين ونص تقريبا. شوفوا لي حبيباتي السيكان. كاينه البنات هذا top البنات. شوفوا هذا السيكان البنات très pratique، الخدمة، القراية، البنات اللي كيهزوا البيسيات ديالهم، الكتوبه ديالهم، الدفاتر ديالهم، الامهات اللي كيبغيو يهزوا الحويجات ديال الوليدات ديالهم، ال biberon، الفوطات، les couches. خطير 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 وسهل، كتلوحي في la machine كيتصبن. هذا اصلا صراحة ما بقاش ليا فيها البنات. الثمن ديالو داير 330 درهم. كاين هاد ال sac à dos حتى هو هذا البنات خطير البنات. وعرفتي ال finition فنه، la qualité فنه، la couleur فنه. شوفوا ليا شي حاجة vraiment top البنات. الثمن ديالو داير 300 درهم، 300 درهم البنات. صافي كاين عاوتاني. شوفوا هذا غتاخذوا معاه واحد الصباط في نفس la couleur قريب اللون ديالو. شوفوا ليا هاد الصباط حبيباتي، شفتوا هذا البنات حتى هو غزال. شوفوا ليا هادو رائعين. بالنسبة للمقاسات اللي باقي ليا فيه راه باقي فيه الخير، باقي فيه الخير البنات. هذا غيبقى لكم عوض 330 درهم غيبقى لكم 280. صافي 280. باقي فيه 36 37 39 و 38 و 39. donc فيه كلشي. فيه البنات les pointures كاملين من 36 حتى 40. 280 درهم، 280 درهم. كاين عاوتاني هذا. شوفوا لي البنات هذا بالدال. شوفوا شوفوا شوفوا، عطاوني شي واحد صغير، عطاوني شي فرده صغيرة. شوفوا لي عطاتوني راه شوفوا البنات هذا. شوفوا la couleur فنه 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 فنه. هادو راه فيهم la pointure من 36 حتى ل 41، من 36 حبيباتي حتى ل 41. حتى هما غيبقاو لكم 280 درهم، 280 درهم. صافي. وفيه الكحل، هذا بقات فيه pièce وحده. شوفي لي واش هي هذيك نيت 41، vérifiez بعدا. هذه بقات فيه 41 و 38، ما كاينش ليه، ضروري vérifiez. شوفوا البنات، باقا فيها 40 و 38. الزيت صافي، باقي داك ال sac. شوفوا لي البنات هاد ال sac هذا حتى هو normalement راه 300 درهم، غيبقى 350، غيبقى لكم ب 250 درهم صافي. هذا غيبقى لكم 250 درهم. واش كتسكرينيو هاد les prix باش تعقلوا عليهم؟ صافي، هذا 250 وصيفط في ال groupe 250. شوفوا البنات عاوتاني هذا، شوفوا شوفوا شوفوا، très simple البنات وعملي. هذا حتى هو 250 درهم صافي، غيبقى لكم حتى هو ب 250 درهم. زيد صافي. هذه بقات فيها وحيده 41، غتبقى لكم ب 200 درهم. هذه وحيده 41 ب 200 درهم. لا لا، هذه كريب، هذه كريب 450، ماشي الاولى. هذه اختي classe و الكريب شي حاجة top البنات. هذه راه كاينه في المحلات كاملين. انا نمشي نقيس لكم موديل اخر ما بين وجدوا ديال البنات. شوفوا مرة هكا مرة هكا. شوفوا لي البنات، شوفوا لي البنات، شوفوا لي البنات، شوفوا لي البنات هاد العباية. هذه راه عباية خطيرة، واحد ال crêpe de soie. ما نقولش لكم البنات، ما نقولش لكم على الراحة. هذا اللي لبسته في الصيف يا سلام. انا هاد العباية حمقاتني والله، خدات لي العقل. خطيرة خطيرة خطيرة. اياد ديفير شكرا بزاف، الله يحفظك. حفصة اللي طلب 07 09 81 81 86 07 16 16 25 39. شوفوا لي البنات، خطيرة البنات، عرفتي واحد la qualité، واحد la qualité ما نقولش لكم صراحة. تركيا تبدع، وماشي اي تركيا، les marques الواعرين في تركيا الحبيبات ديالي، les marques الواعرين. شوفوا لي الموديل، حبيت يا سلام. راه فيه المقاسات، نقول لكم شنو باقي فيه. شوفوا لي هذا شنو باقي فيه، شوفوا لي هاد la couleur شنو باقي فيه. فيها 44 46 48 52. انا لابسه فيها 46 44 48 44 46 48 و 52 البنات. هذه البخي ديالها 690 درهم، 690 درهم. خطيرة. وهاد la couleur البنات كتباع عندي في المحلات، راه غير هنا في المحمدية اللي باقي فيها هاد العدد، ما في المحلات الاخرين هاد la couleur ما تلقاوهاش. الشال راه داير 100 درهم، الشال حبيباتي 100 درهم. الالوان الاخرين فيها كاين فيها عاوتاني هاد ال bleu marine. شحال باقي في ال bleu marine؟ ال bleu marine فيه من 42 حتى ل 50، فيه من 42 حتى ل 50. ال bleu marine 42 ولا 50 ياك، فيه غير 42 ولا 50، ولكن راه باقي البنات في المحمدية في البرنوسي في 42 ولا 50 هنايا. شوفوا 690 درهم. والكحل فيها من 42 حتى 52، الكحل فيها 42 44 46 48 ولا 50. واعر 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 الحبيبات ديالي، هذه ما تزقلوهاش البنات، هذه ما تزقلوهاش. 690 درهم صافي. نمشي عاوتاني نقيس شي حاجة اخرى. البنات عييت، البنات تجمعوا لينا اختي، تجمعوا لينا عييت. ربي يخليكم ليا. سعاد الله يكبر بيك. اختي فاطمة بالنسبة للاضاءة الداخل بدلي الصباغه غتعطيك. يا الحبيبات ديالي، عرفتي باش تبدلي الصباغه في المحل ديال الحوايج راه خصك تبلوكي الخدمة واحد 5 ايام ولا اكثر ولا سيمانه. خصها تخوي بعدا، امتى تخوي السلعة وتحيدي العلالق وتصبغي وتعاودي تردي العلالق وتسني تنشف الصباغه باش ما تطاشيش، فيها خدمة بزاف. وما عرفتش واش صراحة واش جاتني من الصباغه ولا لا الاضاءه، حيت هاد اللون باقي اللي درناه حتى في عين الشوق. لا ماشي من الصباغه، درتيها بيضاء عاد ما بقى يبان والو. في عين الشوق واقيلا هاد la couleur، لا. لا، هي ما عرفتش والله ما عرفت، حيت المهم والله ما عرفت البنات واش الاضاءة واش la position واش، mais صراحة الاضاءة ما كتبانش عندي هنا في المحل في المحمديه. الكسوة كاينه في البرنوسي، هذه راه كاينه في المحلات كاملين البنات. باز لك صراحة حولك تعيي ربي يخليك. وصراحة التقياس كيعيي والله الا كيعيي. انا داكشي علاش كنحاول نتجمع معاكم ونجبد معاكم مواضيع بزاف باش كنكاسي وكنستمتع، كنحاول نخليها انني بحال مجمعة معاكم. اما التقياس تصوروا البنات ما عرفتوش غتيقوني، انا الحوايج اللي كنشري راسي في محلات اخرين، مثلا مشيت نتقدى في شي محل اخر ولا شي حاجة، والله ما كنقيس، ما عمرني قيست. عرفتوا ما كنقيش، كنشري وكنجيب الدار، جاتني ما جاتنيش هذا لله، ما عنديش مع التقياس سبحان الله العظيم. ولكن في les lives راه كان لابد. صافي غنمشي نقيس لكم موديل اخر. غنمشي نقيس لكم موديل اخر، خليكم معايا. فريدة ما كايناش ياك؟ لا ما كايناش. تكلمي. لا ما كنعرفهاش. ما كتعرفوش. ولا غلط. قريبة قريبة. شرط البيض بس. ها؟ السلام عليكم. لاباس بخير الحمد لله، مزيان. انا كتبان لي راه الله يبارك. بسم الله. حبيباتي شوفوا لي البنات هاد la chemise هادي خطيرة، simple و classe، رويق يا البنات. هاد la chemise المحجبات والموظفات وغير الموظفات، الانيقات اللي كتبغي تلبس شي حاجة رويقيه و simple ما فيهاش les détails بزاف، لصحاب هاد الموديل. شوفوا البنات هاد الشال ما كيزكاش ليا، خصني نشدو مزيان، ما شديتوش. هاد الفليسه عندي مرخوفه شوية. شوفوا ليا من الداخل البنات كيفاش داير الموديل، خطير. عطيونا البنات واحد la chemise بحال هادي، هادي راه كاينه في المحلات كاملين، المحمدية البرنوسي وعين الشق. شوفوا ليا الموديل، عطيوني هادي وشوفوا ليا les tailles ديالها. اختي الساعة اللي لابسه واش تجي اللي دير لي ضعف، تجي الحبيبة ديالي غير وهو. شوفوا الساعة راه كتنقصيها، راه السوايع كلهم كيجيو اعراض كبار، ولكن كيخصك تنقصيها على حسب العرض ديالك. انا راه يديا من هنا واخا داك ضعاف، وشوفوا كيفاش جاتني. انا ما كنديرش السوايع الكبار بزاف، فهمتوني؟ هذه كنظن تجي اللي يدياتها ضعاف واللي يدياتها رقاق. هذا البنات فيهم 40 حتى 46. عطوني وحده شدها قدام ال client وجيبوا لي اللون الاخر فيها. شوفوا لي حبيباتي، خطير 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 الموديل البنات، الكريب رائع. كنصح به اي وحده كتقلب على شوميزه طويلة. شوفوا لي les détails ديال la chemise، غير توصلني نقلب نوريها لكم على القرب. بغينا ال sport، مرحبا الحبيبة ديالي. ال sport اليوم ما نظنش. شوفوا لي كاين شي حاجة في les survêts ولا شي حاجة. OK البنات كاينه هاد la couleur هنا، شفتوا هاد la couleur البنات هنا، mais غتلقاو في عين الشق والبرنوسي واحد اللون اخر، فيها لوينات اخرين. شوفوا les détails البنات من هنايا، هاد les détails من هنايا، خطير الموديل صراحة، موديل رائع ومخدوم مزيان. كما قلت لكم فيهم من 40 حتى 46، من 40 حتى 46 البنات راه ياخذوا لكم فيها العبار حسن، ياخذوا لكم فيها العبار حسن. بالنسبة للثمن ديالها حبيباتي دايرة 450 درهم، هذه البنات 450 درهم. غنوريكم واحد la chemise وحده اخرى واعرة فنه فنه، غير ما بقاش ليا فيها بزاف، انا نوريها لكم. بقات ليا فيها 42 فقط، ماشي هي هذه، باقا فيها 42 ولا 50. فنه البنات هذه بحال الشكل ديال ارمين، كتجي رائعة رائع الموديل. شوفوا لي الموديل البنات فيها 42 ولا 50. هذه البخي ديالها 600 درهم البنات، هذه ثمنها حبيباتي 600 درهم. صافي بقاو فيها غير جوج بياسات هنا في المحمدية. OK بالنسبة لهاد l'ensemble عطيني. شوفوا لي البنات، هاد l'ensemble راه بقات فيه غير pièce وحده هنايا. هاد l'ensemble ديال الاولى اللي كيجي ال cape والسروال. شفتوا حبيباتي؟ بالنسبة لي هاد ال cape والسروال راه يلبس، تسناو اختي ن vérifier، حيت صيفطوا لي واحد السيدة كتلبس ال50. ن vérifier واش انتم فاش بعتوا في المحل خداو الناس اللي كيلبسوا ال50. يلا تبارك الله عليك، الله يحفظك. قولي لي وقداش هذا يحبس؟ هذا يحبس 48 وقدر كبير. متاكدة 50؟ ما يلبسش هذا 50 حيت عريض. شفتوا؟ انا كنظن لبستها ل 48، ل 50 اللي جات المحل تقيس صافي، حيت كيبان ليا عريض عريض السروال. شوفوا لي الفوقاني البنات، الفوقاني خلاص راه كيلبس، الفوقاني حبيباتي كيلبس. هذا موديل رائع، ما بقاش عندكم هذا. لا، هذا راه تباع في عين الشوق وتباع في البرنوسي، بقات فيه هنا pièce بيض و l'orange، باقي فيه هاد البيض وهاد الليموني. 650 درهم البنات، 650 درهم. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. البنات اللي طوال بزاف يتفاداو، حيت السروال ما غاديش يجيكم كنظن. mais انا شايفه التاجرات اللي تبارك الله طويلات متر و70 ولبسوا جاهم زوين، غير زعما عاوتاني على حسب كل واحد كيفاش كيبغي يلبس. صافي حبيباتي، انا نمشي نقيس لكم موديل اخر. هذا كاينين les chemises بحال هادو ب 750 درهم. ربي يخليك الحبيبة ديالي. شوفوا، كنحاولوا نجيبوا لكم la qualité زوينة والثمن زوين والهلا يحاشمنا من الفوق. نمشي نقيس لكم موديل اخر. هما البنات دابا معايا ولا راه حنا بزاف كاع. شوفوا لي حبيباتي، شوفوا لي البنات هاد la chemise. سيري شوفوا لي البنات هاد la chemise كيفاش كتجي. هادي حتى هي الجديدة البنات، الجديد وكاينه في المحلات كاملين، البرنوسي المحمدية وعين الشوق. شوفوا لي الموديل كيجي très classe. شوفوا خطير خطير، صداع الراس اختي هاد la robe، هاد la chemise فنه. واحد الثوب البنات ما عرفتش كيفاش نشرح لكم. شوفوا هاد واحد الثوب، شوفوا كيفاش داير منفوخ هكا مكرش واعر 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 واعر. انا نوريكم الالوان اللي فيها. السروال اللي لابسه هذا البنات بقات فيه غير هاد ال pièce صراحة اللي لابسه لكم فيه، ياك بقات فيه غير وحده. 42، هذا 42 ديال 330 درهم. كاين في البرنوسي، هذا راه كاين في البرنوسي البنات. هنا je crois باقا ليا فيه، جيبي لي نوريه ليهم. باقي انا نوريكم la chemise ونوريكم السروال. شوفوا لي la chemise البنات، فيها هاد la couleur وفيها هاد la couleur. شوفوا لي اللوينات غزالين البنات، وفيها هاد la bande من هنايا كتجي رائعة. وهاد la marque البنات راه معروفة حتى هي ب les chemises ديالها و la qualité ديالها. صراحة هاد la marque كنت كنخدم فيها انا، ما نكذبش عليكم، العام اللي فات كنت كل اسبوع كندخل من عندهم، ما يمكنش كل اسبوع ما ندخلش من عندهم. هاد العام شوية. شوفوا لي البنات، شوفوا خطيرة البنات. بالنسبة les tailles اللي فيها واقيلا من 40 حتى 46 ياكم. الثمن ديالها 390 درهم. هادو ال prix ديالهم الحبيبات ديالي 390 درهم. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. بالنسبة للسروال انا نوريكم ال pantalon. les likes les likes البنات، les likes les likes. شوفوا لي البونطالون البنات كيفاش كيجي. هذا باقا فيه 42 و 46، وفيه هاد الفتيحه، ماشي فتيحه، فيه فتيحه وزواقه من هنايا. شفتوا كيفاش كيجي؟ صراحة زوين زوين، غير ما بقاش ليا فيه. هذا راه كاين حتى في البرنوسي البنات، كاين حتى في البرنوسي. شوفوا لي الموديل، رائع رائع رائع، وراه الاستيك حبيباتي، راه كاين تيرا. الثمن ديالو je crois 330 درهم، oui 330 درهم. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. غنوريكم الصناد اللي باقيين عندنا هنايا في المحمدية قبل ما ندخلوا الجديد. شوفوا لي البنات هذا، شوفوا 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 شوفوا، هادي خذوها بعينيكم مغمضين. هادي غنصولديها لكم دابا، بقات فيها واقيلا غير، شوفوا لي شحال باقي فيها 39 واقيلا 41 في البرنوسي، 39 و 41. الناس بعناهم ب 330، شوية 290، دابا كتبقى لكم 200 درهم، 200 درهم. زيد عطاوني شي وحده اخرى في الصناد اللي نزيد. كاين عاوتاني هذا الموديل البنات، هذا خطير compensé فن البنات. هذا شحال باقي فيه؟ بقى فيها 38 البنات، هذه بقى فيها 38، 280 درهم حبيباتي، 280 درهم 38. الزيت لا هكاك دايرة هكاك. شدي هذيك. عرفتي انا الصناد اللي ما عرفتش فين هما في الدار كاملين عندي انا، هذيك ما عرفتش فين هي. شوفوا لي البنات عاوتاني هذه البنات راه تركيا. شوف عرفتي واحد ال bleu فيها خطير عاطي نيت. هذه باقا فيها 36 الحبيبات ديالي، الثمن ديالها 380 درهم، 380 درهم، شي حاجة vraiment top. زيد هادي شوفوا لي عاوتاني البنات، هادي compensé، هادي واعرة البنات، انا راه واخداها يلا كنقول لهم ما عرفت فين هي، ومريحه يا البنات. عرفتي فنه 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 في اللبسه. عرفتي شحال بعنا فيها العام الفايت ما نقولش لكم. باقا فيها 36، 280 درهم، 280 درهم. زيد كاينه البنات هادي، شوف ها نتوما، شوف شوف هادي والله الا غالية عليهم كاملين، دايرة 330. انا غنصولديها لكم، غندير لكم لها واحد ال solde هرس دقدق. بقات ليا فيها 36، وهي هذيك اللي غير 36، بقات فيها وحيده 150 درهم، 150 درهم مع les robes البنات. عرفتي غتجيكم خطيرة 150 درهم، وفيها واحد اللون اخر من 300. شوفوا ماشي 330، هذه واقيلا كانت ب 450 هذه باش بعناها. بقاو فيها 36، 36، 150 درهم حبيباتي، وراه كاينه حتى في البرنوسي. الفرادي راه مالي اخرين ماشي. بقاو جوج جوج ولا حاجه. 36 38 البنات، 36 38. صافي حبيباتي. زيد كاينه عاوتاني البنات هذه، شوفوا لي البنات، شوفوا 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 المليح، شوفوا المليح. هذه حبيباتي بقات ليا فيها 41، بقات فيها وحيده هذه ياك 41، 280 درهم، 280 درهم. وال talon راه مريحه البنات، ما يخلعكمش ال talon. شوفوا لي عاوتاني البنات هذه، شوفوا شوفوا هذه بقات ليا فيها 40، 40 بعناهم باقي هادو ب 330، كتبقى لكم 280 درهم، بقى فيها 40، 280 درهم. كاين عاوتاني هذا البنات، شوفوا هذا سخيخه شوية ديال تركيا، بعناهم 390، كيبقاو لكم برومو 200 درهم، 200 درهم حبيباتي، 36، 200 درهم. هذيك دوزتها كبيرة. صافي غنمشي نقيس لكم موديل اخر، خليكم معايا. حبيبات شوفوا لي البنات عاوتاني هاد la chemise ديال تركيا البنات، شوفوا لي très simple، اللي كتقلب على شوميزه simple، الثوب ديالها فيه غير واحد la brillance شوية شوية، عرفتي عطية واحد الفخامة للموديل. شوفوا لي الموديل كيفاش كيجي، فيه الجويبات من هنايا، كيجي رويق يا البنات وزوين. هذا راقي حبيباتي. غنوريكم الالوان، هذا عندي هنا في المحمدية، خليكم معي نوريكم les couleurs اللي فيه. وكاين حتى في البرنوس يا البنات، هذا راه كاين حتى في البرنوس. شوفوا لي الموديل. شوفوا لي اللوينات اللي فيها البنات، فيها ال citronné، عرفتي كي دايرة هاد la couleur، خطيرة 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 خطيره. والثمن حبيباتي راه فيه les tailles، فيه les tailles je crois حتى 46 48. بالنسبة للثمن ديالها 390 درهم، 390 درهم. هادو راه ديال تركيا البنات، راه ديال تركيا و les marques اللي معروفين، شي حاجة top الحبيبات ديالي. شوفوا لي الالوان، خطيرة خطيرة البنات. اللي بغاتها حبيباتي مرحبا والف الف مرحبا. صافي. كاينين الصايات ديال ال cuir، عافاكم شي هادوك، وشوفي لي عافاك واش نفس la qualité ولا لا. شوفوا لي البنات هاد الصايات هادو ديال ال cuir، شوفوا لي هادو راه باقي فيهم les tailles، باقي فيهم les tailles je crois حتى XL من 36 حتى 42. غندير لكم ليهم واحد ال solde خطير، واحد ال solde خطير. شوفوا لي ال cuir كي داير، هادو راه normalement خصهم يتباعوا حتى 330، غيبقاو لكم البنات 150 درهم، 150 درهم حبيباتي، شي حاجة top. كاينه عاوتاني هادي، متاكدة كتجيب وحده. شوفوا لي عاوتاني البنات هادي بقات فيها وحيده بوحده. شوفوا لي ال design كيفاش داير، هادي دايرة 230. شوفوا لي 230 حبيباتي، هادي كتبقى لكم حتى هي 150. la taille ديالها حبيباتي بقات فيها عقلي اسم ال ticket. la taille 44 البنات، 150 درهم la taille 44. صافي حبيباتي، هادو عندي هنايا، هادو بقاو لي غير هنا، ما بقاوش في عين الشوق. غنمشي نقيس لكم موديل اخر، خليكم معايا. هذيك شحال انا ديال عجيب. سيري هذا شي ما بيناش. البنات اللي كيعجبوهم les vestes كاينين البنات هادو ديال تركيا، راه دخلتهم لكم هادو. شوفوا لي هادو راه كاينين في المحلات. شوفوا لي الموديل كيفاش كيجي، رائع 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 رائع. كيجي deux pièces البنات، كيجي هذا ومعاه التحتاني. وهذا التحتاني غتستافدوا منه في des articles وحدين اخرين حبيباتي، غيسهل عليكم التنسيق. والشاله البنات راه كاين حتى هو، الشاله راه 100 درهم. شوفوا ليا سبرديله ديال سينيورا، oui حبيبتي كاينه سينيورا. شوفوا لي انا نوريكم الالوان. شوفوا لي السبرديله ديال سينيورا كاع اللي باقيين عندنا، فيها 3 couleurs البنات، فيه ثلاثة د الالوان، راه كاينين في المحلات كاملين. صافي حبيباتي هادو راه تلقاوهم في المحلات كاملين. شوفوا ليا فيهم les tailles من 40 حتى 46، من 40 حبيباتي حتى 46، كيجيو غزالين. وهاد la marque البنات راه بحال قلتي زهره، راه صراحة واحد la marque في تركيا اللي معروفة ب la qualité ديالها. عندكم pantalon large غيجيكم معاه زوين في ال marron ولا في هاد la couleur، غيجيكم معاه زوين البنات. راه déjà عندنا les pantalons هكا large يتماريوهم معاه. صافي شوفوا لي حبيباتي الموديل كيفاش كيجي، خطير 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 خطير. بالنسبة للثمن ديالو 650 درهم. حيديتها، الثمن ديالها 650 درهم. صافي اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا، 650 درهم. هادي البنات بقات فيها ديال السينيورا، بقات فيها pièce وحده 36، هادي هنايا 36، 600 درهم. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. شي حاجة top. اهلا، شوفوا لي سينيورا عاوتاني في شي ماركة اخرى. كاينين الصنادل ديال سينيورا عاوتاني، دوك الصنادل الملونين. ياك البابيله. اهلا، لا مزيان، بغيتي هاد الخدمة؟ ايوا مزيان الحمد لله. لا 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 لا، عطاوني هاد الصنادل ديال السينيورا وشوفوا لي واش باقا شي حاجة في السينيورا في السبرديلات حبيباتي. وانا ديال سيري عند وليدات كنديه، والله سيري الله يكثر خير. لو غير تعطلتي والله العظيم غير سيري. انا راه عندي البنات راه غير وحده كافيان. شوفوا البنات هادو راه ديال السينيورا البنات، هاد الصنيديلات ديال السينيورا، واللي عجبني فيهم هادو راه ال cuir، ال vrai cuir. شوفوا لي الموديل والله بالله كيحمق، شي حاجة كيحمق. هادو راه كاينين في المحلات، ما كاينينش في عين الشق هادو، mais غدا غنديوهم لكم لعين الشق. راه بس كديروا تنسكل حد مشكلة. هادو تا نهار الاثنين عاد تلقاوهم في عين الشق. صافي صافي الحبيبات ديالي. المهم راه كاينين في البرنوسي وكاينين في المحمدية، البرنوسي والمحمديه البنات. هادو راه ال vrai cuir normalement 600 درهم كيبقاو لكم والله الا البنات الا الثمن بلا ما نقول لكم. شوفوا راكم واخدين les marques الواعرين، les marques. وهاد الشيء راه ما كيدخلوهمش التجار بزاف باش تعرفوا البنات، حيت غاليين والله ما كيدخلوا، حيت كيكونوا غاليين. فيها هاد la couleur، فيها هاد la couleur. عرفتي هاد الثمن اللي حاطه لكم انا ما رابحاش فيهم والله ما رابحه فيهم البنات، 390 درهم. شوفوا ليا فيهم من 36 حتى ل 40. صافي ندوز لكم عاوتاني لواحد الكسيوه بقات ليا فيها pièce وحده، هذه خذوها ولا غناخذها انا، واخا غتجيني شوية يقدر تجيني شوية كبيرة. هذه البنات ديال Caprice ديال ال White House. عرفتي راه كي كتجي البنات راه كتجي فنه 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 فنه. بقات فيها pièce وحده standard جوج. بالنسبة ليا standard جوج تقدر تلبس 42 44 كنظن. تبارك الله عليك. 650 درهم، 650 درهم البنات. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. صافي هاكو عاوتاني هادي شنو خصني ندوز، باقي لي واحد جوج موديلات باش نحبس ال live. صافي حبيباتي خليكونا معي. شكرا. سد الباب، سد الباب. I'm so good. حبيبات شوفوا لي البنات هاد الجليليبه اللي كتجي غزاله. شوفوا لي الموديل البنات، خطير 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 حبيباتي، شي حاجة top البنات. هادي راه فيها les tailles البنات، راه تلبس من 40 حتى ل 50، من 40 حبيباتي حتى ل 50. ديري لي البيض وما شي واحد حصلات. الناس هذه برا. شوفوا دخلونيش بيني وبين رجالاتكم. عرفتي شحال من cliente كتجي عندي راجل كيقول لي فاطمة كيتشكاو، كيقول لي راه كل نهار كنقول لهم شوفوا تهلاو فيهم. البيت السعيد يساوي الزوجة السعيدة، ولكي تكون زوجتك سعيدة اشتري اشتري اشتري. تهلا تهلا تهلا. ياك انا ولدي ياك تقدر تشري لي شي حاجة انت مرة شي cadeau ياك. الذهب سر الله يرضى، انا وليداتي عارفين شنو كيعجبني الذهب. الذهب الحمد لله وشكر. ماشي غير الذهب. ماشي غير الذهب، وشنو ثاني؟ الفطور غنولي مطبخ. مطبخ طباخ قالت لي هنا فضحتينا على ال live. زعما وجد لي الماكلة حيت انا كنعجبني ناكل، هو كيعجبو يطبخ، ولدي كيمحمق على الطبخ. ان شاء الله والله الا كنتمنى ندخلوا شي مدرسه ديال الطبخ صراحة. انا ما كرهتش وليداتي كل واحد يدير داكشي اللي كيبغي، ماشي زعما بالضبط يمشي مع domaine اللي انت سميتو. بحال دابا ولدي انا الصغير ولدي الكبير كيحمق على الطبخ، ما كنقول ليه ان شاء الله ولدي دير شي école ديال الطبخ، شد الباك ديالك وتبع شي école ديال الطبخ زوينة، تعلم لينا وحل لينا شي restaurant بلا ناكلو عندك. انا فابور ولا تخلص منا؟ فابور فابور. انا وكلياناتي كاملين ياك، انا والمتتبعات ديالي. انت الملكة ديالنا وبابا الملك. صافي صافي. البنات هذه 650 درهم. المهم الماكلة على حسابنا 650 درهم. قال لي ولدي ملي نكبر نشري لك باطي. الله يخلي لك الحبيبة ديالي والله، الله يحفظو لك، الله يحفظو لك. انا ولدي كيقول لك الذهب، انا كنحماق على الذهب الحمد لله وشكروه. مازال ما مشيتش لل niveau اخر ديال ال diamant، باقا لكم عا الذهب. البنات هذه 650 درهم صافي. راه كاينه في المحلات كاملين البنات، كاينه في المحلات كاملين. هاد السبرديله بارطاجيتها غير البارح، تباعت كاملة، بقات فيها 36 و 37 و 39 هي اللي بقات. هذه البنات هذه المشبكه خطيرة، راه دخلتها للمحلات كاملين. دابا راه العدد اللي كنقول لكم ال mise à jour ديال المحلات كاملين. شوفوا حبيباتي، رائعة رائعة رائعة. تركيا البنات 500 درهم. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا، وباقي داخل الخير ان شاء الله، باقي جاي الخير. كاينين البسيطات ديال تركيا هادو نوريهم لكم. كاينين البنات هاد البسيطات هادو 200 درهم، 200 درهم. شوفوا راه كاينين les choix برا بقل، ولكن حاولت نجيب لكم شي حاجة زوينة. وراكم عارفين السلعة ديال تركيا راه في كل ما حطيتي راه لا علاقة المقارنة بينها وبين المغرب. صافي زعما الحوايج اللي عاديين. شوفوا لي يا حبيباتي هذا 200 درهم. انا نوريكم عاوتاني واحد اخر. شوفوا لي يا حبيباتي، شوف الحياة كلشي يقول عاودت لكم الحياة ديالي كاملة. شوفوا واش عمركم شفتوا دوك الصحابات اللي كيتلاقاو غير باش يتشكاو، كل وحده كتشكا اللي عندي اللي عندي الاخرى اللي عندي اللي عندي. البنات هادو 200 درهم، 200 درهم حبيباتي. شوفوا لي عاوتاني ال rose ديالو. هانتوما راه عندنا واحد l'ingénieure هنا تتشكى، عندنا واحد الاستاذة غير كتشكى، عندنا واحد ال manager غير كيتشكى، انا كلشي مجموع على ديال الشكاوي. شوفوا لي البنات، شوفوا شوفوا. شوفوا البنات، شوفوا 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 الثمن حبيباتي 200 درهم. شوفوا لي عاوتاني من طاقة الثراء، هذا غنخليه لكم غير ب 150، على الله يجيب لكم الثراء ولا يجيبوا لي انا واحد فينا. البنات ها انتم 150 درهم. هادو كلهم البنات ديال تركيا صافي حبيباتي. عزيزه لا فوتي عليك الحسين مسكين درويش، لا تيري فيا وما تيريش بالحسين. انا هي مولات الحوايج، انا هي مولات المشاكل. لا عرفتي الا قال لك هاد الهضرة donc هو كيعرف عزيزه الحسين، دابا هو منو الحسين صافي خليها تيري فيه. شوفوا البنات، شوفوا شوفوا هادو 200 درهم حبيباتي، 200 درهم صافي. غنمشي نقيس لكم موديل اخر، خليكم معايا. الواتساب. حبيبات شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي الاناقة والرقي، شوفوا لي les marques الكبار ديال تركيا الحبيبات ديال عايدة. شوفوا خطيرة خطيرة خطيرة، اول مرة لقيتها خاوتي حمقاتني والله، حتى جاتني في الداير البنات، جاتني كتحمق فيها شك. شوفوا يا سلام يا سلام، هي فين الله احسن خبر. دايا قلت لك ما عمرني جلست في عين الشق اليوم، ولكن على الخدمة قلت لها الله دابا هي كتشكى عليا، قلت لها الله داك هو الخبر الزوين عسير. شوفوا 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 والله يا البنات الا كاين شي مرات عرفتي الوقت باش تغدي ما كتكونش، mais الحمد لله اللهم كدير الضغوطات مثل هذه الضغوطات. شوفوا لي شوفوا لي شوفوا how much، oh my God، انا ريتي سنين. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، حبيت. شوف كيعجبني فاش كندير شي live وكتكون النتيجة ديالو زعما ماشي بالضرورة كيكون عاجب الناس بزاف، les articles عاجبين الناس بزاف الحمد لله. l'ensemble اللي من ورايا واخا نولي لك هذا زوين، هذاك عطاتي فاش قلتو لي الاشهار واعر. اكثر حاجة ها حنا شفتو واحد المصرية قالت لهم انه هذاك انواع السيروم. سميتها الدكتورة منا شي حاجة، الدكتورة منا، تحية كبيرة للدكتوره منا المصرية. ها انتم شوفوا راه كاين واحد ديالي انا جبتوه ليا من، شوفوا البنات قالت لكم الدكتورة منا المصرية احسن حاجة لترميم البشرة هو السيروم ديال الانواع. شوفوا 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 هذا خذوه بعينكم مغمضين، خذوه بعين الليل اختي، خذوه بعينكم مغمضين. غسلي la peau ديالك مزيان، ديري ليا شي toner زوين وديريه ليا وتسناي شوية عاد تعاودي مثلا الكريم ديالك اللي ديال الترطيب. واعر واعر. شوفوا راه الشيء اللي بقى ليا فيه انا خطير البنات، هذا خذوه بعينكم مغمضين. ها هو راه 300 درهم البنات صافي، انا والله الا خديته اول مرة ب 350، ها هو غيبقى لكم ب 300 درهم. بالنسبة لهاد la chemise البنات بقات ليا فيها standard 1 و 2 و 3، كيلبس من 36 حبيباتي حتى ل 44، من 36 حتى ل 44. شوفوا لي البخي ديال هادي راه كاين غير تماك. صافي صافي 490 درهم البنات، 490 درهم صافي حبيباتي. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. 490 درهم ثمن السيروم 300 درهم. la robe ندوز لكم البنات هاد les robes، هاد les robes تبارك الله يا البنات هما خرج فيهم بزاف اليوم في المحلات. شوفوا لي الخضيضر ديالها، ها هو راه باقي عندي الخضر هنا في المحمدية بزاف، داك الشيبي شوية واعرة واعرة. عرفتي راه la soie يا البنات، la soie la soie la soie. قالت لي الداهيه عرفتي شحال من وحده جات المحل لبساتها وخرجات، واحد ال cliente تحية كبيرة ليها من وجده قالت لك جاتك فنه فنه فنه، انا ما شفتكش مدايه. قالت لي لبساتها يا فاطمة، سميتها دليله دليله بصحتك دليله. قالت لي جاتها هكا كتشعل، حيت شوفوا صراحة هاد la robe la qualité ديال الثوب عرفتي راه في المباشرة فاش كتلبسيها كتبان راقية، لانها من la soie البنات من الحرير، عرفتي راه ما نقولش لكم. الثمن ديالها حبيباتي داير 590 واقيلا 50 550 درهم حبيباتي. فيها les tailles قلنا حتى 46 جو خوياك، فيها les tailles حتى 46 من 38 حتى 46. وشوفوا لي ال bleu ديالها فنه يا البنات، ها هي راه disponible، راه قلت لكم disponible في المحلات كاملين، اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. صافي حبيباتي ندوز لكم الموديل اخر. مرحبا حبيبه ديالي مينا، نمشي نقيس لكم موديل اخر البنات. هذه ما تزبلوهاش البنات، هذه فنه فنه فنه. كتجي صغرك. البنات شوفوا لي هاد la chemise البنات، شوفوا لي يا حبيبات، خطيرة خطيرة خطيرة. شوفوا لي الموديل، هادي في المتناول ديال الجميع، هادي حبيباتي في المتناول ديال الجميع، اي وحده فيكم تقدر تاخذ هاد la chemise. وعرفتي راه الثوب ديالها البنات رطيط برطيط، بدل خدمت فيها العام فايت خدمت فيها هذا العام، ما شاء الله زعما موديل رائع رائع رائع. وراه وفرتها لكم البنات في المحلات كاملين، هذه راه كاينه في المحلات كاملين. الثمن ديالها 160 درهم، 160 درهم. فيها les tailles راه تلبس البنات، راه كتجي شوية وافيه، راه تلبس من 36 حتى 46 48. شوفوا لي، وراه انا بالنسبة لي تلبست حتى الخمسينات حيت la taille ديالها وافيه. 160 درهم حبيباتي، شي حاجة top البنات، اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. صافي غندوز لكم الموديل اخر، خليكم معايا. شوف انا ندير لهم شوفوا لي عاوتاني البنات هادي، شوفوا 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 هادي شوفوا هادي غاب، ولكن تقدروا تلبسوها محلولة، تلبسوها هكا محلولة بحال شكل كعك كتجي رائعة. الثمن ديالها شوميز 160. هادي لا، هادي موديل اخر، انا نقول لكم البخي ديالها. فاطمة الشوميز اللي تحت الابيض هذا لا، هذا كتباع ما كتباعش بوحدها، ولكن شوفوا هذه راه مازال غادي ندخلها لكم حتى هي البنات، مازال ان شاء الله غادي ندخلها لكم. هذه اللي حيت انا دخلت لكم la robe الطويلة، غندخل لكم القصير ديالها حتى هو. كونوا هانين، هادو des articles اللي خصهم ضروري يكونوا عندهم، كيسهلوا التنسيق. السروال اللي لابسه باقا فيه غير 2، باقا فيه 44 و 48، 330 درهم السروال. هذه اللي لابسه الفوقانيه البنات هذه 350 درهم، هذه حبيباتي 350 درهم. شوفوا لي ال modèle، la taille standard، تقدروا تلبسوها بحال شكل كسيوه، هي راه normalement كسيوه، وتقدروا تلبسوها هكا محلولة. شفتوا صراحة جات فنه حتى هكا محلولة، وتقدروا تلبسوها البنات مع ديك la robe الطويلة اللي هضرنا عليها قبيلة ديال 250، حتى هي ديروها من تحت منها غادي تجيكم معاها فنه. شفتوا حبيباتي صراحة شي حاجة top، شي حاجة top البنات، اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. كاين عاوتاني واحد ال cape حتى هو غيعجبكم، درتو لكم قبيلة ولكن نوريه لكم دابا ملبوس. واحد اللي لابسه هادو تحت غادي نسهل عليه التقيات ديالكم. شوفوا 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 البنات هاد ال cape هذا البنات ديال تركيا تقريبا غيخرج لينا ال chargeur من الجنب، خصني نحبس حيت ال chargeur. شوفوا البنات شوفوا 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 لي يا اختي الزاج التفركيس اللي كاين في المحمدي، الله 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 الله، خطير خطير خطير. هذا راه كاينين فيه ثلاثة د الالوان، كل محل صراحة حطيت لكم فيه لون. المحمدية حطيت فيه ال rose fuchsia، البرنوسي حطيت فيها الشيبي، وعين الشق حطيت لكم فيه le noir. شوفوا حبيت البنات، عرفتي فن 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 فن. الثمن ديالو حبيب، هو راه taille ديالو standard، ال prix ديالو راه قلت لكم قبيلة نتاكد عاوتاني واقيلا 330 ولا 390، 390 درهم. هذا البنات ال prix ديالو 390 درهم. صافي نقيس لكم موديل اخر. شوفوا ليا عاوتاني، شوفوا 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 الزاز والتفركيز، شوفوا ليا les marques الكبار ديال تركيا. شوفوا ليا البنات بحال زهر، الله عليك يا فاطمة، هذه بنت عم زهر فعلا بحال زهر البنات، خطيرة خطيرة. هذه راه كاينه في المحلات الاخرين البنات، les tailles ديالها كيجيو شوية صغار، فيها les tailles تقريبا حتى 42، فيهم من 36 حتى 42 44 maximum. خطيرة. الثمن ديالها je crois 650 درهم. نتاكد لكم حبيباتي، خليكم معي نتاكد لكم من الثمن. هذه البنات pardon، هذه 750 درهم، هذه البنات 750 درهم. اللي جاتها هذه غالي غنعطيك بحال هذا ال style، ماشي نفسها اكيد نهائيا، ولكن style ديال الجيب ثمن قل. خليك معايا. شوفوا لي يا حبيباتي اللي كتبغي تجي، شوفوا لي البنات هذه 280 درهم. شفتوا البنات 290 درهم هذه البنات، هذه 290 درهم. هذه راه حتى هي كسيوه، راه كتلبس كسيوه، غير انا زعما اللي بغات تلبسها فوق هكا، عرفتي فيها واحد بحال الثوب ديال بيزو بيزو بحالو تجينا، عرفتي زوينة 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 صراحة فنه حتى هذه البنات. شوفوا ليا راه كاينه حتى في البرنوسي حبيباتي. 290 درهم. و les tailles ديالها راه فيها les tailles الكبار، غير وهو كتجي شوية صغيرة في المقاسات. ما هي راه normalement فيها les tailles من 46 الفوق، ولكن بانت ليا الموديل شوية كيلبس صغير. صافي غنوريكم اللون اخر فيها. شوفوا لي البنات عاوتاني هذا couleur، هذا موديل اخر، pardon هذا شكل اخر. شفتوا لي هذا موديل اخر. هذه راه هذه je crois 330 وهذه 290. هانتوما البنات سمحوا لي، هذه اللي طويلة، هذه الطويلة دايرة 330 درهم، هذه الطويلة، وهذه اللي قصيرة دايرة 290 درهم. صافي حبيباتي، اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. هادو راه كاينين حتى في البرنوسي. شوفوا هذا الموديل، هانتوما هذا الموديل باش يعطيوكم العبار. صافي غيعطيكم فيها العبار، حيت les tailles ديالهم بحال هذه دابا راه 48، شفتوا يعطيكم العبار. صافي باقي موديل اخر غندوزو لكم وغنحبس. حبيباتي شوفوا لي البنات، شوفوا لي البنات هذه كسيوه mais تقدروا تلبسوها البنات كيما لبسها هكا فوق les robes هكا، فوق بحال هاد style هكا، تلبسيها بحال هكا وتسديها تلبسيها عاوتاني كسيوه مع الصنيديلات. شفتوا البنات هذه حتى هي زوينة صراحة ومطرزه فيها اللوينات وكاينه في المحلات كاملين. الثمن ديالها 250 درهم حبيباتي. انا نوريكم الالوان ديالها البنات، 250 درهم. شوفوا لي الموديل كيجي رائع، راه فيها حتى الكحل في je crois في البرنوسي، فيها le noir، فيها le noir وهاد la couleur. صافي 250 درهم. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. كاين عاوتاني موديل اخر انا نوريه لكم في الاولى. الله الله الله، ايوا اللي بغات تلبس ليا الاولى ال simple في الاولى، راه ال simple البنات في الاولى فخم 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 فخم. les survêts خليوتها لمره اخرى. la marque عايدة راه دوزتها لكم، راه دوزتها لكم في هذيك اللي فيها الزرق. لا جين ديال شي 3 pièces، شي 3 موديل كلهم la marque عايدة. و la marque عايدة ما شاء الله راه ال top ديال les marques. les survêts شوفوا غير خليو لي غندير لكم live خاص، وقيلا غير ب les survêts والله العظيم انا بان ليا غندير لكم اليوم live خاص، حيت باقي حتى السلعة ما جبتهاش لهنا بزاف les survêts. شوفوا الحبيبات ديالي راه عيب شلاش الموديلات les survêts. شوفوا البنات هادي ما تزبلوهاش البنات، هادو صراحة ما تزبلوهمش، عرفتوا راه فنين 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 ما نقولش لكم البنات، وكيبانوا هاي كيبانوا شي حاجة top مع simple صراحة la qualité top البنات 100%. لا 100% لا راه كاينين في المحلات كاملين، المحمدية البرنوسي وعين الشق. شوفوا ليا بالنسبة هانتوما 100% لا حبيبتي ما يحيدها لك حتى حد. موديل كيحمق، موديل كيحمق البنات. شوفوا ليا البنات، وبالنسبة للثمن ديالو دايرة 300 pardon 450 درهم. هادو 450 درهم البنات راه كيجيو شوية عرض. شوفوا ليا الموديل خطير خطير خطير. هذه تلبسوها وديروا معاها شال مشلط، والصنداله حتى هي في اللون اللي داخل فيها شوية في الشال غتجيكم خطيرة. كاين عاوتاني واحد الموديل من les best-sellers، هذا راه تسالى كامل في المحلات، انا دوزتو لكم هنا غير باش تعرفوا راه كان حتى هنا في المحمدية وكان فيه العدد. هذه البنات تبارك الله راه تسالات ليا من المحلات، ولكن ان شاء الله غادي تكون مازال. شوفوا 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 خطيرة يا البنات، هذه خطيرة خطيرة خطيرة. شفتوا حبيباتي راه كتلبس البنات حتى 50، هذه راه كتلبس حتى 50. الثمن ديالها حبيباتي 250 درهم، 250 درهم. صافي ان شاء الله باقي غادي يدخل هذا الموديل، غادي يدخل بالعدد ان شاء الله. لهلا يحاشمنا. صافي تبارك الله راه دخلت فيه la quantité، mais ما شاء الله تباع، تجمع في les commandes بزاف وتباع في المحلات غير من البارح اليوم. صافي شوفوا لي les serviettes ديال كاميليا ولا les serviettes شي حاجة اللي باقا، ثلاثة اربعة الموديلات صافي نخدم بهم. وين سد الدرهم باش قبل هذه خص التليفون 16 هذيك دوزتها الاخرين راه باقي، الاخرين كاملين les serviettes باقيين. البنات هذه ديال كاميليا راه بقات ليا فيها هنايا la taille 38. شوفوا لي هذا l'ensemble خطير البنات، الصفر كلشي كيجي خطير. شوفوا لي الموديل صراحة رائع. بالنسبة للثمن ديالو 590 درهم، 590 درهم. كاينه عاوتاني هادي، هادو ما عرفتش باقي هنا. شوفوا لي البنات هادي بقات ليا فيها 38، راه تلبست 40 البنات. هادي حتى هي ensemble sport كتجي رائعة والثوب ديالها خطيرة البنات، coton. الثمن ديالها حبيباتي دايرة 590 درهم، 590 درهم. هادي باقا ليا فيها 40 42 في هاد l'ensemble، 40 42 رائعة البنات. هذا راه عرفتي la qualité فن، ال design خطير، la marque واعره. الثمن ديالو 690 درهم، 690 درهم. هذا باقي فيه 42. هذا راه كيجي ensemble البنات 3 pièces. شوفوا لي شي حاجة كيف جيبوا لي هذه، جيبوا لي هذه قريب يديشارجا ليا التليفون. ما انا معاكم والله الا كيعجبني فاش كطلبوا ليا اش بغيتو ندوز لكم، كتسهلوا عليا. حنان الرقم 07 16 16 25 39. Les likes البنات، les likes les likes les likes les likes. بقات غير صدفة وحده وما اكثر. شوفوا البنات هذه بقات ليا فيها 42 هنا، mais je crois راه باقي في البرنوسي، هذا باقي فيها بياسه بياسه في عين الشق، في المحمدية، في البرنوسي. باقا ليا هنا 42 البنات. هذه خطيرة البنات، هاد l'ensemble عرفتي راه دخلتو لكم بالعدد المحلات كاملين. بالنسبة للثمن ديالو 690 درهم. هذا حبيباتي 690 درهم البنات. هذا هو اللي كنت لابسه انا البارح، واعر رطيطب. هذه ما عرفت تعتبروها survêt ensemble اللي بغيتو، كتقلبي على شي حاجة مريحه صفر. هذه والله الا البنات امتى خديتها كنت باغا نسافر لخريبكه، ولدت مرت خويا ما شاء الله، الله يحجب لينا الوليد ومرت خويا الله يحفظها يا رب. وهي اللي لبستها البنات حيت كنت كنقلب على شي حاجة مريحه. كنت كنقلب على شي حاجة مريحه البنات. ومالك اختي راه المراة اللي ولدت هي الله يحجبها، مالكم كيضحكوا عليا زعما حيت هو راه داكشي، حيت زعما الناس هما اللي يقولوا لي مبروك والله يحجبكم، والله واختي الله يحجبهم. الواحد هو اللي يدعي راسو لعائلته ياك البنات. شوفوا البنات كيجي deux pièces خفيف رطيطب رائع، فيه les tailles حتى 44 46، لا حتى 44، حتى 44. الثمن 630 درهم، 630 درهم، فيه من 36 حتى 44. هذا باقا فيه 38 و40، 38 و40، 750 درهم. هذا البنات باقا فيه حتى هو 38 باقي لها 44، باقا 750 درهم. 3 pièces حبيباتي، 3 pièces صافي. ما بقاش survêt صافي. هاد ال survêt بقات ليا فيها 42 هنايا، mais راه les tailles الكبار البنات كاينين في البرنوسي. هاد الموديل راه فيه المقاسات حتى 52 كاينين في البرنوسي. الثمن ديالها حبيباتي وقيله 630 درهم، 630 درهم، ولكن راه la qualité فنه. كاينه حتى في الخضرة البنات، راه كاينه حتى في الخضر. شوفوا لي عاوتاني البنات هذه اللي كتبغي شوية ال fashion. شوفوا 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 هذه خطيرة. هذه شحال باقي لنا فيها؟ باقا فيها وحده standard un تلبس 38 40، 650 درهم. بقى فيها بياسه وحده. شوفوا لي عاوتاني البنات هذه باقا فيها 46. ها نتوما هذه البنات 46، اللي بغات تسافر وتلبس ليا شي حاجة مفركسه هذه باقا فيها 46، 630 درهم. فنه البنات هذه خطيرة. اللي بغاتها حبيباتي مرحبا والف الف مرحبا. صافي البنات شي حاجة top. باقا فيها 46. وهذه بياسه وحده ياك. هذه حتى هي بقات ليا فيها 46 وباقا 38 في عين الشقة البنات. هذه 46 الثمن ديالها حبيباتي دايرة 630 درهم. كتجي مع السروال ديالها رائعة، اللي بغات تسافر ولا شي حاجة كتجي خطيرة. les robes المناسبات راه كاينين في المحمدية، راه كاينين، دخلوا لداخل شوية المحل. راه كاينين، حيت البنات صافي غنحبس التليفون، غادي décharger ليا، خفت لا يتطفى لي قبل ما نسجل live. كنشكركم بزاف، شكرا لكم. ها هو طلع ليا نيت ال message. شكرا لكم بزاف. ما تنساوش تخليو ليا في التعليق شنو بغيتو في la collection الجديدة ان شاء الله في ال live الجديد الجاي. غالبا الا تسالاو ليا الميساجات بكري، حيت نسيت انا دابا العطله، نسيت عاوتاني حسابها. normalement خصني نكثر لكم شوية من les lives على قبل التوصيل قبل السفر. صافي، غندير اللي في جهدي. صافي، يلا، شكرا لكم بزاف. مرحبا دعاء. يلا، بيزوات، كنتي حفظ ربي.